اسعد الله اوقاتكم. الجماعة العسكريين يفهموا اللي انا هقوله كويس قوي. لو اي جيش في العالم تعرض لما تعرض له الجيش السوداني في موقعة الخرطوم من فصيل بقوة فصيل دعايمة الدعم السريع، والله والله ما كان استمر 6 ساعات. انا بقول لكم على اللي انا عارفه كويس جدا. يا اما كان انهار، يا اما كان فقد اعصابه، ولو فقد اعصابه كان هيخلي الخرطوم دي كوم تراب. انا بكلمكم عن يعني دراسة وقراءة وفهم. الجيش السوداني عنده قدره على الاستقرار.